هلا هلا هلا. شو طردهم ببالوعة العين؟ هلا، وشلون ما اطرد وهاي قدام التصوير قدامك. طلعت العين. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. انا حكمت محكمة كرار المجرم ابن ديالة 313 الملقب سبع العرب سرسر العشيرة ابن ديالة، وايضا محكمة ابو شوارب 511 قائد فرقة النوارس على حسين الباشا الفوخة. دقمت النعال تقريبا بالكورة والتفاتير، دق على روسهم وعلى فوخ النجم. الباشا قافل ماضي كنز المسبة. هلا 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 هلا. شو طردهم ببالوعة العين؟ هلا، وشلون ما اطرد وهاي قدام التصوير قدامك. طلعت العين. عليك لا ترك جبان تصير رجال مرة امك. وشنو؟ طاع طاع في من دخل طاع. تم الاعدام بنجاح. ابلع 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 ابلع، خيركم اليوم خير. ابلع ابلع، اللي حرمكم من البيجو بيناتنا العباس وانا الكور ابن دياله اقوى من العاصفة. شو خربوا ببالوعة العين؟ شو امك وعلي؟ يا ابو هذا الاعدام اللي ما سقطون. تعال جنرال، يلا تم اعدام الجنرال. طقم في الاعلان وطقم بالتفاصيل وطقم بالقدور. هلا. تتعلم هذه من بالوعة نفسك تسم روحك. نسيت يا قلب، انتم عدمنا قوات الباشا قافل وما اقول الا الحقيقه. يا قلب لعيونك يا ابو شوارب، بغيابك بيناتنا العباس ماكو لا صاحب ولا ضلع بالنجف، كلهم اعداء ما حش امير المؤمنين. يا قلبي يعني التحالف يعني ال 313 وال 511 هو شنو هالجيش هذا؟ الجيش اكشر بيناتنا العباس. هلا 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 هلا. للصبح تلاقي ما يخلص. يعني انت ام امك ابن جواد. سمعوه. امك فريشه. انزل تاج راسك ام البيت. السلام عليكم يا جماعة. انزل.